واحدة بتقول في مرة كنت بلعب أنا وأختي على السرير، وفجأة حطيت راسي على المخدة ورفعت عدسة العين لفوق عشان عيني يبقى لونها أبيض، وفضلت أكلمها بصوت غريب ومرعب على إني عفريتة، وقلت لها أنا عفريت لابس أختك وأنتي لازم تنفذي كل الكلام اللي أنا بقوله عشان ما أذيهاش، وأول حاجة لازم تنفذيها إنك تاكلي صرصار. في الأول أختي فضلت تضحك وبعدين قالت لي هو أنت عفريت بجد؟ قلت لها أيوه، اخلصي بقى واسمعي الكلام عشان ما أذيكيش. قامت معيطة وفضلت تصوت وراحت جابت خرطوم البوتاجاز ونزلت فيا ضرب وعينك ما تشوف الا النور، وقالت لماما وبابا وهم كمان ضربوني. المشكله ان اختي دي عندها 6 سنين ومسميينها جمانه التعبانه. والله انت اللي تعبانه يا مفتريه، في حد يعمل في طفله عندها 6 سنين كده؟